السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم على قناتكم قناة سفينة قلب العلم. في قسم اللغة العربية، تدريس اللغة العربية للناطقين باللغة الفرنسية. أهلا وسهلا بكم. اليوم هو يوم السبت 21 من شعبان 1442 للهجرة، الموافق للثالث من شهر نيسان 2021 للميلاد. معكم اليوم أبدأ في الدرس الثامن، تتمة درس البارحة، كيفية كتابة الحروف وتوصيلها ببعضها بعضا. نعم. Bonjour et bienvenue sur la chaîne du navire du corps de la science. Aujourd'hui est le samedi 3 avril 2021 21 Chaban 1442. Maintenant, je vais commencer la leçon 8. La leçon 8. Comment écrire des lettres et les relier d'eux. اليوم أنهينا أو نتابع في الدرس السابق، هو درس كتابة الحروف وتوصيلها ببعضها البعض. نعم. سأنهي معكم اليوم تتمة هذا الدرس المفيد والهام لكم. نعم. البارحة تكلمنا عن الحروف، نعم، كيف نكتبها في بداية الكلمة وفي وسط الكلمة وفي آخر الكلمة. نعم. واليوم أنا سأعطيكم بعض الأمثلة الأخرى ونضع هذه الأمثلة هي الحروف الأبجدية، بعض الحروف الأبجدية: الذال، الزاء، الشين، الضاد، ضاد، طا، غين، كاف، ها، ياء. وأنتم تستطيعون أن تأخذوا لأنفسكم أمثلة جديدة أو أحرف أخرى وتركبوا عليها كلمات، كلمات تبدأ في بداية الكلمة الحرف، تكتبون كلمة مثلا حرف الذال في بداية الكلمة، في وسط الكلمة، وفي نهاية الكلمة، وهكذا تستطيعون أن تتعرفوا أكثر على كلمات عربية جديدة. وأنا أعرفكم في هذا الدرس ببعض الكلمات التي ترونها أمامكم. نعم. Aujourd'hui, je termine la leçon 7 avec vous. Hier, vous avez appris à écrire des lettres au début du mot, au centre du mot et à la fin du mot. Je vais maintenant vous donner de nouveaux exemples de quelques autres lettres. Et je vous conseille d'écrire selon les règles d'écriture. D'accord. Je commence avec vous. الحرف، la lettre في أول الكلمة au début du mot، في وسط الكلمة au centre du mot، في آخر الكلمة à la fin du mot. حرف الذال. ذال كسرة، همزة سكون ذئ، باء ضمتين بن ذئب. نون فتحة، ذئب un loup ذئب ذئب. نون فتحة نا، ذال كسرة، يا سكون ذي نذير، را ضمتين رن نذير avant coureur نذير. ميم فتحة، نون سكون من، فا فتحة فا
ذال ضمتين ذن ذال ذن منفذ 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 sortie sortie منفذ ذئب un loup نذير avant-coureur منفذ sortie حرف الزا زا فتحة ها سكون زه ها سكون زه زا فتحة ها سكون زه را فتحة را تا ضمتين تن زهرة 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 فلور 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 زهرة عين فتحة ع زا كسرة يا سكون زي عزي زا ضمتين زن عزيز عزيز شير شير عزيز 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 adjectif صفة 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 égal adjectif عزيز عزيز فا فتحة واو سكون فا فتحة واو سكون فو زا ضمتين زن فوز une victoire victoire une victoire فوز une victoire فوز une victoire فوز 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 إذن donc زهرة fleur عزيز cher فوز une victoire حرف الشين شين فتحة ش شين فتحة ألف سكون شا را كسرة ري عين ضمتين عن شارع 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 une rue شارع une rue شارع شارع ميم ضمة شين سكون مش ميم ضمة ميم ضمة شين سكون مش ميم كسرة مي مش مي سين ضمتين سن مش ميسون مش ميسون مش ميسون مش ميسون معنى مش ميسون ensoleillé ensoleillé مش ميسون ensoleillé عين فتحة را سكون عر عين فتحة را سكون عر شين ضمتين شن عر شن à la fin du mot شين à la fin du mot ذال à la fin du mot زا à la fin du mot ضاد à la fin du mot طا à la fin du mot غين à la fin du mot كاف à la fin du mot ها à la fin du mot يا maintenant حرف الضاد ضاد فتحة ضاد فتحة ض عين كسرة يا سكون عي ضعي فا ضمتين فن ضعيف ضعيف faible ضعيف faible maintenant ميم ضمة ميم ضمة ضاد كسرة را سكون ضر ضاد كسرة را سكون ضر را ضمتين رن مضر الآن را ضمة مضر ضاد كسرة را سكون deux lettres plus را ضمتين رن را سكون plus را ضمتين رن سكون رن إيجال را شدة ضمتان رن لذلك donc ميم ضمة
مو ضاد كسرة را سكون ضر را ضمتين رن مضر رن مضر رن مضر رن. même chose مش ميم ضمة شين سكون مش. الو ميم ضاد كسرة را سكون ضر même chose. maintenant همزة فتحة را سكون أر ضاد ضمتين ضن أرض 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 أرض. à la fin du mot. حرف الطاء la lettre طاء طاء فتحة يا سكون طي عفوا باردون طاء فتحة يا سكون طي طاء فتحة يا سكون طي. را ضمتين رن طير طير un l'oiseau طير. أرض une terrain أرض. مضر نوسيف مضر نوسيف. ضعيف faible مضر نوسيف أرض une terrain. طير un l'oiseau. قاف فتحة قاف فتحة طا فتحة قطا فا فتحة قطف إلى كوي قطف. ميم ضمة مو حا كسرة يا سكون حي حا كسرة يا سكون حي محي طا ضمتين طن محيط محيط au sein ou océan. محيط. حرف الغين son point حرف العين عين avec bois غين حرف الغين. غين ضمة را سكون غر غين ضمة را سكون غر. ثا فتحة غرفة تا ضمتين تن غرفة une chambre. صاد فتحة صاد فتحة غين كسرة يا سكون غي صغير را ضمتين رن صغير بوتي صغير بوتي صغير. à la fin du mot في آخر الكلمة صاد فتحة ميم سكون حرف الغين. صاد فتحة ميم سكون صم غين ضمتين غن صمغ une colle صمغ. حرف الكاف كاف فتحة au début du mot في أول الكلمة كاف فتحة را كسرة يا سكون ري كري ميم ضمتين من كريم généreux كريم adjectif صفة. نعم كريم كاف فتحة را كسرة يا سكون ري ميم ضمتين من كريم généreux. au centre du mot في وسط الكلمة حرف الكاف كاف سين كسرة
سين كسرة كاف سكون سك كاف كسرة يا سكون كي سكي سكي نون ضمتين نون سكين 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 un couteau un couteau un couteau un couteau سكين سكين un couteau سكين ميم فتحة ألف ديمو في آخر الكلمة حرف الكاف في آخر ألف ديمو ميم فتحة ما لام كسرة لي ما لي كاف ضمتين كن ما لي كن ما لي كن ملك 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 un roi ملك حرف الهاء la lettre H j'écris la ligne Ha j'écris au son du mot أكتب في وسط الكلمة ça ou ça après égal même chose à la fin du mot ça sont deux points ou ça même chose حرف الهاء ها الحرف la lettre ها au début du mot ها فتحة ها دال فتحة يا سكون دي شدة lettre دال فتحة دال عفوا دال كسرة pardon را كسرة سا را كسرة دال كسرة يا سكون دي هدي يا فتحة يا هدية تا ضمة تا ضمتين تن هدية un cadeau هدية شين فتحة ها سكون شه را ضمتين رن شهر un mois شهر ميم كسرة مي يا فتحة ألف سكون يا فتحة ألف سكون يا مي يا ميا ها ضمتين هن مياهن دئو مياهن Maintenant, الحرف la lettre يا au début du mot في أول الكلمة يا فتحة يا فتحة يا دال ضمتين دن يدن une main يد au son du mot في وسط الكلمة قاف فتحة ق لام كسرة يا سكون
لي لام فتحة لام فتحة عفوا لام باردون لام كسرة فتحة كسرة لام كسرة يا سكون لي قا لي لام ضمتين لن قا لي لن قليل قليل un peu قليل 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 ألف مد ألف مد مد همزة سطر لين دالين همزة ألف فتحة سكون همزة فتحة ألف سكون إيجال ألف مد ألف مد إيجال همزة فتحة ألف سكون même chose همزة فتحة ألف سكون همزة فتحة همزة فتحة همزة فتحة ألف سكون même chose pardon يا فتحة يا فتحة يا فتحة ألف سكون يا همزة فتحة même chose همزة فتحة همزة فتحة ألف سكون égale même chose همزة فتحة ألف سكون با فتحة ألف سكون با همزة كسرة يا سكون همزة كسرة إي همزة كسرة بلس يا سكون إي آبائي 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 mes parents آبائي mes parents mes parents آبائي آبائي دال فتحة را سكون در سا سين باردون سين كسرة يا سكون سي در سي ma leçon درسي ma leçon درسي ma leçon درسي maintenant je lis ça. Je lis les mots. Je lis les mots. Pardon. Je lis les mots. Avec vous. Hamza Kasra. Noun Soukoun. Hamza Kasra. Noun Soukoun. In. نون فتحة لام سكون نل إن لام فتحة لا إن لا ذال كسرة يا سكون ذي إن الذي ميم فتحة ما لام فتحة لا همزة فتحة لام سكون ال همزة فتحة همزة فتحة بلس لام سكون ال لام ضمة لو ملا اللو غين فتحة ألف سكون غا غين فتحة ألف سكون بلس ألف سكون غا ملأ اللغة تا كسرة تي تا كسرة تي ملأ اللغة تي ميم فتحة ما حا فتحة ألف سكون بلس ألف سكون حا محا سين كسرة
سي. نون فتحتين نن. نن تنوين. التنوين كسرة بلس كسرة، كسرتان. محاسنا. سين كسرة سي. نون فتحتين نن. إن الذي ملأ اللغات محاسنا. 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 جيم فتحة ج. جيم فتحة ج. عين فتحة ع. لام فتحة لا. جعل. جعل. لام فتحة لام سكون. لام فتحة لام سكون. لل. لل. جيم فتحة ج. ميم فتحة ألف سكون ما. جعل الجمال. لام فتحة لا. جعل الجمال. جعل الجمال. واو فتحة و. سين فتحة را سكون شدة. دو لتر را. را بلس لا. را سكون بلس را فتحة. سين فتحة را سكون سر. را فتحة را سر. ها ضمة هو. ها ضمة هو. وسره. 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 دو لتر را شدة. وسره. فا كسرة ضاد سكون. ضاد دو لتر. ضاد بلس ضاد. ضاد سكون بلس ضاد فتحة. فا كسرة ضاد سكون. فض. فض. ضاد فتحة ألف سكون. ضاد فتحة ألف سكون ضا. فضة. دال كسرة دي. دال كسرة دي. فضة. Je répète avec vous. إن الذي ملأ اللغات محاسنا جعل الجمال وسره في الضاد. وسره في الضاد. La finication. Finication. إن الذي ملأ اللغات محاسنا. En français. Celui qui. إن الذي. Celui qui. إن الذي. Celui qui. ملأ. ملأ. A rempli. A rempli. Celui qui a rempli. اللغات. اللغات. Les langues. اللغات. Les langues. Celui qui a rempli les langues. محاسنا. De mérite. Du mérite. Mérite. محاسنا. Mérite. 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 محاسنا. Pardon. Oh. Pardon. Je écris ça.
celui, celui qui a rempli, rempli les langues, donc, de mérite, ES, de mérite, محاسن, mérite, a fait la beauté, a fait la beauté, pardon, bouteille, et son la bouteille. إن الذي, celui-ci, ملأ, a rempli les langues اللغات محاسنا, de mérite, جعل الجمال, a fait la beauté, وسره في الضاد, et سره, son secret, son secret, سره, dans la lettre ضاد, la lettre ضاد, حرف الضاد. اللغة العربية هي لغة الضاد, et langue du ضاد, de la lettre ضاد. إن الذي, celui a rempli, إن الذي ملأ, celui a rempli les langues, إن الذي ملأ اللغات محاسنا, de mérite, جعل الجمال, a fait la beauté, وسره la beauté, الجمال, جعل الجمال, a fait, جعل الجمال, la beauté, وسره في الضاد, et son secret dans la lettre ضاد, نعم. إذن je finis. Maintenant, nous arrivons à la fin de cette leçon 8. Je vous souhaite bonne chance. Au revoir et par grâce de Dieu. À bientôt. Assalam.